أما بمناسبة 20 فبراير أو 20 مارس نبغي نحضر الشعب المغربي وجميع الثوار، جميع المظلومين والمقهورين والمقموعين في المغرب بتوخي الحذر من المراوغات التي يمارسها النظام الملكي الهمجي على الشعب المغربي، اللي كنشوفوا بأن الجرائم تزادت أكثر وأكثر ضد الإنسانية في المغرب خلال هذا الشهر اللي فات، بعد التظاهرات السلمية اللي قام بها الشعب المغربي للمطالبة بحقوقه المشروعة التي يغتصبها النظام الملكي. ظهر الدكتاتور محمد السادس على الشاشة وهو يراوغ، والقمع يمشي في الشارع، والوحشي والهمجية تواجه المواطنين. كنشوفوا هذا الدكتاتور هذا بدل ما يسلك الطريق تاع مبارك ولا كيسلك الطريق تاع القدافي. الشعب المغربي أن يكون حذرا جدا من هذا المكر والخداع والمراوغات التي يمارسها النظام الجاحيمي، نظام النهب والسلب، ونظام الزندقة، ونظام الرشاوي، وشريعة الغاب. القوي يبتلع الضعيف. فالطاغية محمد السادس اللي كيسيطر على كل شيء في البلاد، حتى من اليد العاملة كله، الملايين تاع الشعب كيستغلهم، كيخدموا عليه. حتى اللي كيخدموا في الشركات تاعو كيفتقدوا أدنى شروط العمل، كيخدموا أزيد من 12 ساعة في اليوم، والمرتبات ما كاينش اللي غادي يفوت فيها 30,000 ريال، يعني مستغل بجميع الطرق. الحل الوحيد من ضمن المطالب الأولى باش نقضيو على هاد الفيروسات وهاد الأمراض الاجتماعية وهاد الأوبئة الاقتصادية اللي سيطرات على الشعب المغربي، اللي خلات الملايين مشردة، باش نقضيو على هاد الآفة الاجتماعية وعلى هاد الكارثة اللي كتسيطر على المجتمع المغربي، وهو القضاء على النظام الملكي بصفة نهائية. هذا هو الحل. ما تخافوش. اش بغا يوقع؟ بغينا الجمهورية، وشنو غادي يوقع كاع؟ شنو غادي يصير؟ بغينا الجمهورية، على الأقل حنا نقضوا ما تبقى اللي مازال عندنا أمل باش نقضوه، ونقضوا الأجيال القادمة، نقضوا من بين مخالب النظام الملكي المفترس. وكنقولوا لمحمد السادس وتقعد وابعد من الناس سيدي وسير بحالك، الشعب ما باغيكش. خلينا من ديك الاعلام الغوغائي الديماغوجي اللي كيكذب محمد السادس كيخرج كتفقد المواطنين، وما بغيناش اسيدي هاد الكذوب هادي، عينا بهاد الاكاذيب هادي كنسمعها سنين و40 سنه هادي وانا كنسمع هاد الكذوب هذا، وما بغيناش النظام الملكي بصفه نهائيه. بغينا نشوفوها ميدانيا، الاصلاحات تكون ميدانيه وفوريه. الاعلام دابا راه طلق، راهم كيكذبوا، راه طلقوا السجناء السياسيين، راه طلقوا هذا. وفينا واش كيف الخياري؟ وشنو هو الذنب تاعو؟ يلا شنو دار لكم شكل الخياري؟ علاش ما يخرجش من الحبس في هذه الاثناء هذه؟ وبالتعويضات تاعو بانه تظلم وتتلاح في الحباسات الرهيبه ظلما وعدوانا. فين هو الاصلاح هذا اللي كينبه عليه محمد السادس؟ غادي يراوغنا، غنتسناو حنا 3 شهور باش هو غادي يجيب شي واحد اللي بغاه هو باش يغير الدستور ويدير ويفعل ويترك. والتغيير وهي شوف المباني، شوف المدن الصفيح، وشوف الفقر، وشوف التشريد، وشوف المهندسين كيتقطعوا بالجوع، والدكاتره كيتمزقوا، والشعب كيموت، ولا سبيطارات لا طرقات لا مستشفيات لا كل شيء. عندنا غير قصور فقط تاع محمد السادس الطاغيه، اللص، القصور فقط. حتى القصور تاعو في العالم، النفقات تاع القصور تاعو اللي في اوروبا وفي امريكا والى اخره، راه كيدفع النفقه تاعها الشعب الفقير اللي كيموت بالجوع، مالك الفقراء.
المجرم السادس اللي كينهب ويسلب ويقتل باش يبقى هو معنقر عليهم بدون ضمير يؤنبوه، ما كيستحي ما كيحشم، كيسرق ليل نهار، ويجينا يقول لنا حنا راه درنا غنديروا الدستور ولا وتغيب عاد منا خلاص حنا غادي نختاروا الدساتير تاعك، وهاد الخطابات ديالك ما عندنا ما نديروا بها، حنا غادي نخطبوه بلاصتك لانك عاجز على التغيير، عاجز على ارساخ الديمقراطيه في المغرب. ما عندنا ما نديروا بديك الاخاطيب وتخرج لنا بداك الكذوب وبداك الويل، وغيب عاد منا فقط، هذا هو اللي بغيناه منك. انا غادي نبقى نخطب هاد المره في بلاصتك، وغادي نتكلم مع الشعب بصدق. بغينا التغيير وبغينا محمد السادس يخرج بحاله من المغرب. هذوك القصور بغينا نصرفوها سكن للملايين تاع المشردين. ولهذا كنقول للشعب المغربي كونوا حذرين جدا، وماشي غير 20 فبراير ولا 20 مارس ولا الثوره بالنظام الملكي الهمجي الجشع دائما مستمره، ما عندهاش يوم محدود. الثوره غتنتهي نهار اللي غينتهي النظام الملكي، غنبقاو نطاردوا هذا النظام الحيواني الهمجي حتى الى نهايته. ما تخافوش، ما عندهم ما يديروا، غادي يقمعوا ويضربوا الناس ولا يعتقلوا الالاف ولا والظلم الى اخره باش يعطيو بهم مثل، باش يقمعوا الاخرين، باش يخافوا الناس باش ما عادش يتحركوا. لكن هذا ما يخوفناش، دائما مستمرين في الثوره، لا للطاغوت محمد السادس، لا للنظام الملكي، نعم للجمهوريه، نعم للديمقراطيه. واتمنى لكم النصر.